اللاعبين vraiment معناها عم قدموا مباراة كبيرة برشا. ما نساوش بعد مباراة نتاع النجم الساحلي معناها اللي عطاو فيها كيف كيف مجهود كبير، لقينا شوية تعب، بقينا الحمد لله في الاخر تمكنا من الفوز. الجانب خليوا بلاصتهم اليوم. صحيح، بالطبيعة c'est un effectif هذا باش يكون موجود، معاملين عليه في les matchs الجايين. بالطبيعة معناها عندهم قيمة كبيرة الاجانب نتاعنا وموجودين هما باش يعاونونا في المقابلات الجاية ان شاء الله. الثقة في ركلات جزاء كانت الخالد السعيداني على حساب قيس العمدوني، peut-être خالد يعطي اكثر. هذه كاس مباراة، كان الحارس الثاني معناها حاضر واعطينا فيه الثقة وعنده امكانيات ممتازة، والحمد لله معناها كانوا النصيب الكبير في الفوز هذا. قوي في القفصه المباراة القادمة في بنزرت. ان شاء الله احنا السنة عازمين ان شاء الله باش نقدموا اشواط كبيرة في الكاس، باش نحاولوا كل مباراة تجينا في بنزرت ولا à l'extérieur ان شاء الله باش نحاولوا نربحوها في مباراة الكاس، نمشيو le maximum.